في مسائل في دبيت الأخيات مسائل قابلة تجرى الأولى تنتظر أما اللي قد تقول جلوها من الفرائض التوكل والتوكل كتنس من الفرائض توكل واجب الرائد وقادر كما ربي قل الرائد الثانية لما قال أنه قد تقال كتنس شروط الإيمان يا من اللي شرط إيمانات الرجل واجد الثالثة وجه صدفا تفسير الآيات الأنفال أما اللي تسوى قلت أنفال كيف جبت تفسر وتبالي سجل جذبا الرابعة ورفعا تفسير آيات في آخرها أما اللي آتكت برات مهنك آخر سيدة جبت تفسر وكيف سجل جذبا الخامسة شنفا تفسير آيات الطلاق تفسر آيات الطلاق يجونا تسوى قلت كيف جبت سني جذبا السادسة جافان إذا مشان أما اللي إذا موجه قدنا قاشاني هذا جاني هذه الكلمات كلمة قلت تنقلت قدنا هذا سيدا بطولا كيس جرا جذبا وأنها أما اللي سنتني قول إبراهيم جنچ قلت إبراهيم قلت قام اللي نبي ربي قلت قاسم جرائي جنچوا أما اللي كلمة قلت قاسم الله ونعم الوكيل جلس جنچوا عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام من سرت أجرات والسلام ونقيل نرت أجرات جذبا محمد صلى الله عليه وسلم ومحمد جنچون کرتےگا جنچا محمد النبي ربي کرتےگا جيسي تنماس الشدائد يا ومن لتنگي جبات ليست جذبا آئیے نمد دعائی خلود مکنب بي آئیے بركة dari segala ilmu tenaga itu semua. Ayo aja terjadi aja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka Rabbi din akan jadi. Babul khala'i. Ayat babul khul'iyat jumpa tiga